خير او مساء الخير ايمتى ما كنتوا عم تحضروا هذا الفيديو. ربي يسعد اوقاتكم ورجعنا لكم اليوم بفيديو جديد من قناتكم اشهر المأكولات. اكلتنا لليوم هي رز البرياني مع الدجاج. مكونات اكلتنا: دجاجة مقطعة، طريقة تقطيع موجودة بفيديو البروستد فيكم تشوفوه، صدر من الدجاج. الكميات اخواني بالنسبة للخضار وللدجاج هذا شيء اختياري حسب اللي عدد الاشخاص بدهم ياكلوا الاكل. طماطم، جزر، فليفلة، البصل. اما البهارات حنستعمل الهيل، زنجبيل مبروش، البابريكا، بهار برياني، بهار الثوم. يفضل استعمال الثوم لكن في عالم كثير ما بتحبذ وجود الثوم بالاكل، لذلك استعوضنا عنه مشان نرضي جميع الاطراف ببهار الثوم، لكن كفائده كمناعه كطعمه الثوم الطبيعي افضل. معلقتين من الزيت النباتي، معلقه من رب البندوره او دبس البندوره، والملح. هلا بنشوف شلون بدنا نحطه بكل مكون. اختصارا للوقت حنتبل صدر الدجاج مشان ياخذ طعمه على جنب. حننتقل لتتبيل الدجاجة اللي قطعناها ونصفها على صينية مدهونة بالزيت النباتي بسفلة ونحطها بالفرن لأنه بتاخذ وقت. بنغطيها بالقصدير بنحطها بالفرن. هلا حتشوفوا كيف. بعد هذا كله بنبلش بتحضير الرز، سلقه وإضافة الطعم له. حنستعمل خلط للبهارات. هي الطريقة استعملوها على طول بكل أكلاتكم، كتير طريقة مجدية وكتير جيدة. إنه نضيف البهارات كلهم على مكان واحد ونخلطهم، بعدين نضيفهم على الدجاج او على اللحم او اي شيء نستعمله. السبب انه بيعطي الطعم لكل اجزاء المكون البنوي. اما بما نحن مثلا هي صدورة الدجاج عم نرش عليها الهيل عم يتركز بمكان واحد، عم نرد نرش عليها مثلا بهار الثوم عم يتركز. تمام اخواتي؟ هلا حنخلط معلقة صغيرة من الهيل، عندنا الزنجبيل اللي بيعطي الحدودية، البابريكا، بهار البرياني، بهار الثوم يفضل معلقتين، كمان الملح معلقتين. هذا مكون الخليط تبعنا نخلطه. بنضيفهم على الدجاج. نعمل عملية خلط عشان كله ياخذ الطعمة، نتركه بالبراد ليجي دوره باكلتنا. عنا اخواتي بهي الزبدية كوب كبير من المي الدافية. شوفوا شو بدنا نعمل الخلطة اللي بدنا نتبل فيها الدجاجة. هلا نفس الوعاء اللي حطينا فيه البهارات بنرجع ونضيف معلقة من الهيل والزنجبيل بابريكا، بهار البرياني، الثوم يفضل بهار الثوم معلقة كبيرة يعني 3 معالق صغيرة، والملح كذلك. هلا هذا خليط نخلطه. بهار البرياني اللي هي من المطبخ الهندي طبعا، وكتير طرق حاولت اشخاص يعني ابتكرت شيفية عرب ولهم الفضل طبعا. كل واحد له ابتكاره الخاص طبعا فيها ليضفي عليها طابع المطبخ العربي نفتخر فيه طبعا. نخلط شوي. هذا الصوص اللي حنتبل فيه الدجاج المقطع. ونضيف زيت النباتي مشان نمنع عملية الاحتراق اللي حتكون بالشوي بالفرن. ونضيف دبس البندورة
عشان يطفي عليه لون جميل وبيعطيه طعمة مميزة. هلا بنخلط. هلا هذا صار صوص مركز جدا، بنضيفه فوق الدجاج. هلا هون انا تارك شغله هي اختياريه طبعا، بنضيف معلقه صغيره من الكركم بتعطي لون كتير جيد للدجاج، والكركم ماده مفيده جدا. نحن اخواتي يفضل انه اكلنا دائما يكون بعد او قبل، والله نكون صريحين، قبل الطعمه يفضل يكون النوعيه والاستفاده، يكون اكل صحي ان شاء الله يفيد فيه اولادنا، نستفيد نحن طبعا مع الالتفات لمساله الطعمه اللي هي شغلتنا ان شاء الله. بنضيف هذا الخليط على الدجاج. بنحركه منيح. بنحاول نخليه يتخلل تحت الجلد هيك، شايفين اخواتي؟ الصدر كمان بين اللحم. وهلا بنحضر عملية الصف بالصينية. احنا دهنينها بالزيت النباتي من تحت، بنصفون. أكلة من الأكلات اللي بيعتبروها العالم صعبة، بس هي إن شاء الله بسيطة جدا. في عالم حبيت نوه بتحب تعملها بصدورة الدجاج، بس كشكل كرونق كزكاوة بالطعم الدجاج المشوي بالفرن هو شيء صحي كتير اخواتي، بعيد عن قليه بالزيت، وبعيد هو عملية ضفنا نحن بهار مثل ما شفتوا نسبة كتير ضئيلة من الزيت النباتي مشان يمنع الاحتراق، بس مو أكتر، وما تعدى هو عملية شوي. متأكدوا إنه الشوي بنظام الأكل هو أكتر شيء صحي للطعام. صارت الدجاجة جاهزة مثل ما شايفين. هلا حنغطيها بالقصدير. هلا اخواتي بعد ما صفيناهم، هلا بتحبوا كثير طعمة البهارات طيبة وكثير هلا جيدة اضافتها طبعا، انا حضيفها. في عالم بتحب عملية الشوي تكون صحية جدا بهي الطريقة اللي شايفينها هلا كمان مجدية، فانا حضيفهم وانتو شلون بتحبوا. لا مو كلهم معلش، هذا كله حيتبخر تمام. هلا وقت نسكر بالقصدير احنا حتصير عملية تبخر لهذا الشيء، شايفين هذا اللون حيضل وحيطلع احلى واجمل بكثير ان شاء الله. هلا حننتقل لعملية التغليف بالقصدير وبعدين الوضع بالفرن مثل ما حتشوفوا. هلا مثل ما شايفين اخواتي حطينا الصينية بالقصدير الحراري وحنحطها بالفرن، وبين ما نعمل هذا الشيء ما بدنا ننسى لكم ونحن ناقعين كيلو من الرز بمي فاترة لمدة نص ساعة. هلا الرز صار جاهز، خلص عملية النقع تبعه، صار جاهز لعملية السلق مثل ما حتشوفوا هلا. هلا اخواتي بعد ما خلصنا من نقع الرز ننتقل لمرحلة السلق. بنحط له مي، بنشغل عليها مي سخنة بتكون عم تغلي، بنضيف الرزات، بنضيف عليه مقادير هي، نضيف عليه ملح مقدار معلقة كبيرة 3 معالق صغار يعني، ونضيف عليه معلقتين صغار من الفلفل الأسود، ونضيف عليه الزيت النباتي
تقريبا معلقتين كبار. هلا لبين ما يستوي الرز نحرك شوي. تمام. هلا بين ما ينتهي الرز من عملية السلق والتحضير ننتقل لتحضير المكونات والنكهة الأساسية بالأكلة. هلا اخواتي أول مقدار بنضيفه لتحضير الخلطة تبعنا هو البصل. هلا شايفين رزنا عم يتحضر، عم نحضر الصوص والخلطة الأساسية اللي بتعطي نكهة للرز، بنفس الوقت الدجاج بالفرن كمان عم يتجهز. هلا هون بنوه على شغلة إنه البصل هذا هو أول مكون بينضاف بعده الجزر. كمان هذا شيء اختياري طبعا، يعني عالم ما بتحب الجزر لا تحطه، عالم بتحب الفلفل أكثر تكتر، ما بتحب الفلفل لا تحطها. هاي الخضار هي شيء اختياري، بس البرياني حلاوته إنه يكون الرز ملون ونكهته هي نكهة البرياني. وان شاء الله هلا اذا بتحبوا المكونات كلها فاعملوا هذه المكونات بهالطريقه هي اللي نحن عم نحكيها. البصل اول شيء، الجزر ثاني شيء، الفليفله ثالث شيء، والطماطم هي بالمرحله الرابعه. هذا الاسلوب المثالي لتحضيرهم لعده اسباب طبعا، يعني ما بدنا نذكرها كلها، بس اسباب عديده مثل انه الجزر بده وقت استواء اطول. الطماطم اذا حطيناها اول شيء بتتخبص مع الاكله طبعا، فكل شيء له شيء يعني. بلش البصل يتغير لونه نضيف الجزر. كمان دقيقتين بالضبط ونضيف الفلفله. هلا بهي المرحله ركزوا معي شوي. نفس البهارات اللي عملنا خلطتها هي معلقه هيل، معلقه زنجبيل، معلقه البهار البرياني والبابريكا وبهار ثوم، نفسهم معلقه صغيره من كل مكون زائد معلقه كبيره ملح بنضيفهم على الخضار اللي عم نعملها هلا. نخلطهم مثل ما شايفين، عملنا الخليط بعدين بنضيفهم. بنحرك هلا هيك مرق دقيقة بعد ما حطينا الفليفلة. هون بنضيف الدجاج اللي حاطينه احنا بالبراد واللي تبلناه بنفس الخلطة. هون بدنا الدجاج نحن لمدة 3 دقائق أو 4 دقائق يتقلى مع هي المكونات. هلا اخواتي مثل ما شايفين بعد مرور 3 دقائق الدجاج اخذ استواء الخارجي. بنضيف طماطم. هون عملية التحريك يا ريت نخففها شوي، شايفين هي شلون مكعبات. اكلتنا صحية جدا جدا، ان شاء الله تكون لذيذة جدا. طبعا مثل ما اتفقنا نحن وياكم بالتعليقات، اي حدا سواها يعطينا رأيه. نعمل عملية تقليب نظامية لكن بطريقة مو مثل ما كنت قلت قبل شوي، بطريقة متوحشة، طريقة على الهادي. مثل ما شايفين هلا هون بحب نوه اخواني على شغله، انه في عالم فريق كبير كمان بيتبع المطبخ، طريقة المطبخ الهندي اللي هو من عنده اساس الاكله، يوضع لبن الزبادي بهي المرحله هلا مع معلقه طبعا من رب البندوره لاطفاء اللون وطعم خفيف. انا شخصي وكمان في فريق كثير مثلي بيحبذ على الموضوع اللبن، يعني شيء اختياري بيرجع لكم، بتحبوا تعملوا هي الطريقه. هلا في مرحله هلا بهالوضع هذا، هلا مرحله وضع اللبن بينحط كوب كبير من لبن الزبادي وبيتخلط الخليط
بنحط على نار هادية شوي. اما انا حضيف كوب من المي الدافي، هيك بعتقد كافي. طعمة كثير طيبة، لو انتو جنبي كنتوا شميتوا ريحة. ما في داعي لللبن، بخبص الاكل كثير. عرفتوا كيف؟ يعني الشكل نحن بنلحق الطعم، طعمته طيبة وآرائهم على عيني وراسي طبعا، لكن الشكل يعني جدا مو ظابط. هيك نحن بنكون التفتنا الأكلة كلها للمطبخ العربي، قربناها كثير لأكلنا. ما ضروري يكون تقليدنا أعمى، يعني هي فكرتي. هلا بنتركهم يستووا على نار هادية، نخفف النار، نترك الدجاج يستوي وياخذ وضعه. بهالمرحلة مثل ما بتشوفوا بنضيف الليمون المجفف، ورق الغار، وعود القرفة، بنكمل بالتحريك. هون بنهدي النار عليهم، بنتركهم لفترة من 10 دقائق ل 15 دقيقة حسب نظرتكم لهم. اللي بيحب الأكلة تكون جوسي أكثر، نحن بنسميها بالشام مسقسقة يعني، يضيف كمان كاسة ثانية من المي الدافي أفضل، مثل ما نحن هلا عملنا. حنسكر عليهم على نار متوسطة، نترك المكونات تستوي. هلا حبايبي مثل ما شايفين بعد مرور تقريبا 15 دقيقة صار المكونات جاهزة لإضافة الرز اللي احنا سلقناه وحطيناه بمصفاية. هلا حنجيب الرز ونضيفه بطريقة بدكم تركزوا معي فيها. هاي الرزات شايفين محلاهم طلعوا؟ هلا بدنا نضيفهم، نخلط شوي عشان يتجانس، ونضيف الرز على هذا النص. هون يفضل طبعا نكون هدينا على النار. هلا نقلب شوي من المكونات فوقه، نوزعه مثل ما شايفين. هلا على البخار بياخذ الطعمه وبيستوي. هلا بنضيف باقي كمية الرز. حنوزعهم ونرجع لكم. وهلا بعد ما ضفنا الكمية كلها بتكون عشقت الطعمة في القسم السفلي من الرز. بنحركه كله وبنقلبه، بنضاف المكونات كلها. شايفين؟ هيك بنضلنا حاضرينه انه ما يرزرز معنا، يضل كل حبه بحبتها وبنفس الوقت ياخذ الطعمه كلها. حنقلبهم شوي شوي ونرجع لكم. هلا اخواتي بعد ما جلسنا بالرز مع الخليط اللي عملناه بنوسع هيك. هي شغله اختياريه على فكره اللي حاعملها هلا انا، بس تطفي طعم المدخن، طعم البخاري اللي بيطلع يعني طعم كثير طيب بتطفيه على الرز. حنحط كوب فيه زيت نباتي، كوب من ستانلس ستيل، او فيكم تحطوا كوب زجاجي وعليه سلوفان. بنضيف عليه بس تنقيم المعلقه اول، مو مشكله. نضيف عليه قطعة أو قطعتين من الفحم ونعمل أحكام بالإغلاق. هلا في عالم بتفضل إنه تغطي هذا الشيء، بس أنا الطنجرة اللي عندي تقريبا إغلاقها 85%، فشي جيد. نتركه على نار هادية جدا لمدة 4 دقائق أو 5 دقائق. هلا إخواتي قلنا صينية الدجاج بعد مرور 10 دقائق مثل ما شايفين اللون. حننتقل لمرحلة السكر ونرجع لكم إخواتي.
اخواتي حبايبي، هيك صار طبقنا جاهز للتقديم. حطينا الدجاج على الوش، هي الرز مثل ما هو مع الخضار، رز البرياني، وزينا الوش باللوز بعد ما قليناه وحطينا فيه زبيب او اشلميش او كشمش مثل ما بتسموه بكذا بلد له اسم. كثير طيب مع الاكله. ان شاء الله صحتين وهنا. لا تنسونا من دعائكم ودعمكم، لايك وسبسكرايب والاشتراك بالقناه.